شيكر كيف كتحفظ الزمان، ما كان لا كاسيت ولا هذا. الحفاظه خصك تخلص. كيقولوا لك فلان حافظ القصيدة الفلانية، راه عاد جا وهران ولا جا تلمسان ولا هذا، خصك تعرض له وتجيبو للدار وتعمل له العرضة وتجلسوا وتاكلوا وتشربوا وتسكنوا، لا يكون يعطيك الكلام ويدور معاك القصيدة. الوليد مع شحال يعني اللي كانوا المهمين ديال الجزائر جاو عندنا الفاس، والوليد هو اللي عرض عليهم عبد الكريم داني، حيت باش تعلم ما كاين حتى شي moyen، ما كاين لا في الراديو ولا والو. خصك هذاك اللي حافظ القصيدة ولا اللي كتب القصيدة تعرض عليه وتعمل له سيدي ومولاي باش لا يكون يهديه الله في 3 ولا في 4 الصباح عاد يقول لك واجي يلاه اجي حدايا ولا جلس حدايا، انا غنعطيك صافي غنعطيك ال cadeau ديالي، هذاك ال cadeau. عملوا ديك الساعة الفن ديالنا بحال ملي جلسنا في باريس مع مصطفى السكندراني ولا مع عبد الغني بالقايد اللي كان l'opéra d'Alger، ورينا لهم الفن ديالنا، ورينا لهم اش كنسواو في الفن اللي ديالهم هو في الاصل، ورينا لهم حنا شحال.